صدق الله يرحم الوالدين، امني يشوف فينا بعيني ويحن علينا بقلبه. صدق ما تصيب عاد ربي ما تخيب. هاديك امي هاديك، غا علي صوتك شوية باش يسمعوك الناس من بعيد. اش بغيتي دابا جاية عندي؟ ما لا. جايبه لي لا اتاي لا غدا لا طيرموس عامر. انا عارفه انا غنقد نهز داكشي، انا عارفه اني ما كنرضاش نهز داكشي وانتم. ايوا عارفه تاخدي عي فلوس. يا امي يا حتى ديري يلاه شركت عند مول الحانوت، كان داك الصرف متقل لي عليه. مزيان اللي جمعتيهم اختي، ديما كندي من عندك هذوك الدراهم اختي وفرتي كنحشم. وكتحشمي، سيري تخدمي وبركيني انا حتى انا رانا عييت، شو رجليا تنفخوا عليا. كنجلس مع صحاباتي في قهوة كيسحبوني جايباهم غير من الطلبة مفرتي، اللهم بعدا مجموعة الخضيره. تعايرينا بالطلبه وانتي جاية تاخدي الفلوس، سيري تخدمي على كتافك وخدمي. لاش طامعه فيا انا عمري واقفة، شو رجليا كيولاو زرقين. ومنين نخدم اختي تي شنو غديري؟ ايوا تعاندي معايا، انا اللي ولدتك ولدتي. ايوا انت ولدتيني، انت قلتي انت اللي ولدتيني خاصك تقدي بيا. وراه انت خصك تخدمي عليا، سيري بعدي مني عطيني اتساع قبل ما نضرب. هيا غاده. سيري بعدي مني تفالعصي عليا، دعوه في البق وشي حاجة ما كاينه بنات اليوم. فين بخير؟ حبي. هاني. جبتي لي فلوس باش نكمي. قول السلامة حبيبه، توحشتك، فين كنتي فين غبرتي عليا؟ السلامة حبيبه، توحشتك، فين غبرتي عليا؟ جبتي لي فلوس باش نكمي. حيد حيد ما تنقطعوا عليا، مالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، فين ما تشوفني تشوف الفلوس هاك. هو الحمد لله من جبتي 1000 ريال ورقة، امال فا كتجيبي لي الدراهم من عند الطلابه تاع امك. بزاف عليك، المهم الطلابه راه تعطيك باش تكمي. ولكن حبي باش عجباني مهليه فيا وحق الله. مي واش بالك؟ الصراحة قال والله حتى مهليه فيا، الله خليت يخليك امي ليا. بلا غدا وجايبه لك 50 وتخوت. انت راكي الكبيده ديالي ويني، انت راكي حبوبه ديالي، والله يخليك ليا الزين ديالي. يلا سيري تنتشوفوا حبي. دابا شنو جبتيني على قبل الفلوس ولا شنو؟ انا بات الشيشان ناخذ طريفه ونجي. نسحب راسي انا غنمشي نتقهوى معاك ساعة انت باغي تصيفطني. ونتقهوى معاك اش غتبقى ليا من هاد الالف؟ عصير ولا دارت 300، جوج عواصر ب 600، وانا يلا باغي ناخذ طريفه وبقية الكارو. صافي حيد حيد. سيري حبي الله يخليك ليا، وكنبغيك كبيده. صراحة الدريه هادي دريويشه والله الا دريويشه، ولكن غنتزوج بها ان شاء الله، تندبر على راسي. صدق الله يرحم الوالدين، تعاونوا مع هاد المسكينة في سبيل الله. صدق الله يسهل عليكم. كيف حالك يا حقه؟ الحمد لله وليدي. انت بخير؟ هاد الساعة. انت بغيتي تسوالي؟ كنتسعاو كاع كنتسعاو والله. الحمد لله الحمد لله. باين عليك انت سعودي. انا سعودي، اسمي عبد العزيز ابو نوفل. والله الا وحاب مشرفين. اتزوج بست مغربية. هي موجودة الدريه تاع هما. الحريم المغربي والله بيعجبني. كاينه بنتي زوينة. كم عمرها؟ 27. الله يبارك الله يبارك. الله يسهل عليك. والله حاب اتزوج ابنتك. ايوا لا بغيتي نوريها. مرحبا مرحبا، وانت امري، وانا عندي فلوس كتير. ايوا الله يكمل. عندي فيلاج، عندي الطوموبيلات. تبارك الله. والله كتير السيارات. اكثرية داك الذهب ديال السعودية شحال زينة وليدي كيعجب. بدي اعطيك هديه. هديه انا لك افضل من الفلوس. الله شتي هذا الشيء اللي كنبغي انا وكيعجبني. نروحوا نشوفوا الستة ديالك. اييه يا وليدي الله يعطيك تفضلي. الخير. الله على cadeau جبتي ليا. زيد وليدي زيد. ها هي بنتي. السلام عليكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا هو اللي باغي ياخذك. والله حق بنتي حلوة حلوة كثير. عطاني 100,000، راني كنطلب وقال لي مابقيتش طلبي وناخذ بنتك لا عندك شي بنت. انت كيفاش قاديتك خليتك حدا الجامع تطلبي شتك مشيتي ليا للسعودية كاع؟ ها ويلي ورزقك وجابوا لك الله، بغيتيني نبقى انا عنطلب؟ كيف حالك يا سيدي؟ انت عارفه انا كاينه مع المهدي. والله ما عندنا ما نديرو قدام البرنامج. مش عاوزه تتكلم معي. المهدي اش غنديرو؟ المهدي شكون ولد المهدي؟ على ولد اختي. مالو؟ جاي عندنا ضيف. قالت غنديروا العشاء. شو هاد المهدي بتحبيه؟ مين هذا بحبه؟ لا المهدي ابن خالتي. والله يا كنحبوا حلوة على الفلوس. انا عايز اتزوج. لقيت امك بتي تتسول، قلت لها عايز اتزوج، قالت لي عندي ست جميلة. تتسول. التسوال ماشي عيب، مش عيب والله مش عيب. انا حاب اتزوجك خصوص من اللي شفتك. عندك فلوس، عندك ترشرش. عندي فلوس كتير، عندي فيلات، عندي سيارات، والله انت امري وانا ننفذ. خلاص اشتري لي قصر واكتب لي سيارة باسمي. اطلبي. اديني المهر تبعي. اطلبي ما وجيب لي شئتي. الشبكة. كل شيء موجود. وخلاص. تفضلي تفضلي، هذه البداية، مازال مازال. ايوا راك معلم المغربية ما يتسالكش. راه اقعد كثير في المغرب. واش بغيتي المهدي اش كيعطيك؟ عطاك الكراد. وحده ديك هل الجامع سمعتيني؟ تدبرتي على خويا. اقعد كثير في المغرب، تعلمت الدارجة المغربية. زيدي يلا. روحوا. يلا. يلا. نتزوج حقه. غتزوج زيد. هذاك الشيء. عرش مالها تعطلاش عليه، امال فاش كتعطل؟ اهلا حبي. اهلا وسهلا. مالك لاباس؟ الحمد لله بخير، انت لاباس؟ الحمد لله. مالك؟ ماشي مزيان الحمد لله، انا الحمد لله. ما كتهضري بهاد الطريقة هادي. ما تنهضر حتى شي بطريقة، المهم ولد الناس جوج كلمات انا جيت نقولهم لك. قوليهم. ما بغيت نصيفطهم لك مع حتى شي حد. مالك؟ ما تبقى تعرفني ما نعرفك من اليوم. هذيك النمرة اللي بيناتنا راني طرطقتها ولحتها في الزبل. علاش هادشي؟ نعم. علاش؟ وما تفاهمناش. الله يسهل عليك ولد الناس وانا الله يسهل عليا. انا ربي جاب لي رزقه وانت ربي غيجيب لك بنت نشوف نشوف. انا نشوف. اش غتشوف؟ شحال من الذهب هذا؟ ما سوقكش. هاد الذهب ديال الرجال اللي كيجيبوه للعيالات وكيكبروا بيهم. دابا انت اللي كيكون تزوجتي؟ باغيك ديال بصح وباغي معاك الحلال كيتهلا فيك وكيكبر بك. واش تزوجتي دابا؟ ماشي كيبقى يتسنى كل نهار تسنى يمك طلب باش تجيبي لي 50 درهم. كحلتي عينك ولا باقي؟ واخر مرة تعيط لي انا قلتها لك، وتهلا في راسك. يلا. انا ما فهمت والو، هذا الشيء جابت لي الذهب بدات كتعاير فيا كما تزوجات. انا دابا غنمشي نشوف اش كاين. حقا. نعم. وين الستة؟ وين راحت؟ هاي جاية تجي دابا. حرام عاد فين تعطلت هاد البرهوش. شو تحكي يا حقا؟ لا والو، عندك كاين البرد في المغرب. المغرب بارد. سلام مي، كي دايرة؟ سلام. كي دايرة الوالدة؟ وين رحتي يا ستة؟ لا كان عندي مشكل هنا حليته واجيت. مشكل ايه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. هي انت دبرتي لي على سعودي. مين هذا ابن خالتي، ابن خالتي. ده المهدي اللي حكيتي لي عليه. ايوه ايوه ايوه. متشرفين المهدي، متشرفين. هذا بيه باش خنتيني. ها؟ دار عندي جاي عندي وكتعايرني. حتى وليتي تهضري كنتي كنتي طلابه. ما بقيتش طلابه. شو بيقول يا حجه؟ بزاف عليك قال امي طلابه. انا مسطرة. راه بدات كتساوي فريقاتها وغنمشيو ان شاء الله للسعودية. والله لا مشيتي، انا اللي غنتزوج بك وانا اللي كنت معاك. عايز فلوس، عندك فلوس؟ هذا ابن خالتي مريض شوية لما كان طفل وقع على نافوخه. عايز فلوس. أيوة. باغا تتزوج بها؟ اعطيني مصاري. انا بحبها. اعطيني مصاري، اعطيني ذهب. اعطيك ذهب. ويلي بدا يفتح لينا. ما شاء الله. راه داكشي ما تعرفش ليه. خلي خلي. عطيك كثير، عندي كثير. عندهم لاباس. ما شاء الله. روح يلا روح. ربحي بي، كل مرة نجي ناخذ. يلا روح روح. طالع واكل نازل واكل بحال المنشار. ايوا يا لقيتيني ها هي. سير طلاب. شو حكى على الزواج؟ زواج ايه؟ لا انت راح تخلص لينا الفيز نروحوا. قطع لنا ال ticket تبع الطيارة ونروحوا. قريب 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 ان شاء الله. نكتبوا ونتزوجوا ونروحوا احنا جميعا. يلا يلا نروحوا نتزوجوا. واش كتسنى اخويا؟ راه يلا.